والدليل على ذلك هو عين الدليل على صلاة سنة العشاء والوتر. فمن استدل بأن الأصل في الطاعات أو العبادات المنع حتى يرد الدليل، فلم يرد دليل في صلاة سنة العشاء ولا الوتر، لا سيما وأن وقت الصلاة لم يذهب بعد، والوقت وقتها، ولم يرد عن النبي صلى الله عليه وسلم بخصوص هذا الأمر إثبات ولا نفي. والأصل في الأمور أن تبقى على ما هي عليه حتى يرد دليل يفرق بين حتى يأتي دليل يأتي بخلاف الأصل المعهود. نعم. هذا يفهم من كلامه أنه يريد أن يتوصل بهذه المقدمة إلى أنه يصلي السنة بين الظهر والعصر، أكذلك؟ لكن على ما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم لا يفرق بينهما، يصلي البعدية لكن لا يفرق بينهما، يعني البعدية بعد الصلاة الثانية، بعد الصلاة الثانية، لأن الوقت وقتها بعد. هذا مع الأصل ولا خلاف الأصل؟ خلاف الأصل لورود النص في ذلك، وبيبقى الأصل على ما هو عليه. صلاة السنة البعدية التي هي بعد الظهر صلاتها بعد العصر كما تقول أنت عن أولئك، هل هو خلاف الأصل أم مع الأصل؟ إن كان الوقت وقتها مع الأصل، بدون إن كان، لأنه معروف هو وقتها ولا ليس وقتها. الوقت لم يزل لوقت الظهر، ما زال وقت الظهر بصلاة العصر حال الجمع التقديم، ما زال وقت صلاة الظهر. نحن نقول صلاة السنة بعد العصر. نعم. صلاة سنة الظهر البعدية التي هي تقع قبل فرض العصر، فإذا صلاها بعد العصر هل هذا خلاف الأصل ولا ماشي مع الأصل؟ خلاف الأصل بعد وقت العصر. خلاف الأصل بعد وقت العصر، لكن وقت العصر ما جاء بعد. يا أخي الحقيقة نحن الآن نتناقش في الألفاظ. العصر الآن قدم، العصر قدم وصلي مع الظهر، فتأخير هذه السنة التي وقتها بعد الظهر حينما تصلى بعد فريضة العصر، نحن فاهمين أنه الآن العصر صلي في وقت الظهر، ما في حاجة الآن لإعادة تذكير بأننا لا نزال في وقت الظهر، هذا قائم في الذهن. إنما السؤال في هذه الحالة حينما جمع بين الصلاتين الظهر والعصر جمع تقديم، فلم تصلى السنة البعدية التي تتعلق بفرض الظهر، فصلاتها بعد العصر، هل هذا ماشي مع الأصل ولا خلاف الأصل؟ كون بعد العصر خلاف الأصل في غير الجمع. طيب حينئذ نحن نعيد عليه تمسكه بالأصل أن هذا خلاف الأصل، فإذا لابد له من دليل، وهذا الدليل الخاص هنا غير موجود. هذا شيء. الشيء الثاني، نحن قلنا أن الجمع ينافي إدخال صلاة سنة بعدية بين الصلاتين، فهذا القائل فيما يبدو هو معنا، يعني لا يصلي السنة التي تفصل بين الفريضتين، ولكنه يقول أنه يصليها بعد العصر. طيب صلاة هذه السنة بعد العصر خلاف الأصل، كما وقع من الرسول عليه السلام حينما جاءه القوم الذين شغلوه عن السنة البعدية، نعم، فصلاها عليه السلام بعد العصر، ولما سئل عن السبب قال شغلوني عن هذه السنة، فلما صلاها بعد العصر ما صلاها في وقتها، وعلى خلاف الأصل، والعذر أنه شغل بالقول. إذا بنفس المقدمة، وهي في الحقيقة صحيحة،
نحن نقول ما دام أن صلاة هذه السنة بعد العصر وهو خلاف وقتها، حينئذ نقول لابد من دليل خاص حتى نقول نصلي السنة بعد فريضة العصر. ولو قال قائل بهذه الصلاة نسأله هي قضاء أم أداء؟ أيضا الجواب يتفرع عما سبق بيانه آنفا. إن قال هي على الأصل فتكون أداء، وإن قال هي خلاف الأصل فتكون قضاء. فنقول هل قضى الرسول عليه السلام هذه السنة؟ الجواب لو فعل لنقل. ولو كانت أداء؟ لا، هذا أبطلناه. لو كان أداء أبطلناه، أن هذا خلاف الأصل. كيف أداء سنة تصلى بعد العصر ومحلها بعد الظهر يقال أداء؟ لأنه المقرر أنه أوقات الصلوات في حال الضيق 3، فالوقت الظهر والعصر اشترك الآن، فإذا أداء، يعني لو صليت تكون أداء. لا. أرأيت لو أن رجلا فاتته سنة الظهر القبلية، فهل يصلي بعد الفرض أم بعد السنة البعدية؟ المنقول في كتب الفقه له هذا وذاك، لكن لا أعرف يعني الجواب. شيخ بده يحكي لك لو غيرك قالها. بدي فقك أنت. أنا لا أعرف. طبعا يصليها بعد تلك، بعد السنة، لأن هذه خرج وقتها. فلا نجعل لها وقتا يفصل بين الفرض وبين السنة التي هي في وقتها وإنما بعدها. القبلية بعد. نعم. القبلية أخرى يا شيخ. القبلية بعد البعدية. هذا قصدي. طب عفوا، إن قيل ما هو الدليل على ذلك؟ على نفس مسألة الجمع، ما الفرق بين البعدية لا تصلى في مثل هذه الصورة وهذا خروج عن الأصل؟ ما هو الخارج عن الأصل؟ صلاة السنة القبلية فيما بعد، صلاة السنة القبلية بعد الفرض وبعد السنة البعدية. يبدو أنه ذهب وهلك أنه نحن نقول ينبغي أن يتعمد هذا هكذا. لا، البحث قضاء، البحث في قضاء السنة القبلية ولا في أدائها؟ لا، قضائها. طيب القضاء ذهب وقت تلك وبقي وقت البعدية في محلها، فإدخال بين الفريضة وبين البعدية هذا الذي يحتاج إلى دليل. أما القبلية فثابت الدليل عليه. القبلية ثابت، يعني السنة القبلية ثابتة. تمام، ثابتة من حيث ورود يعني. أي. عند الجمع. عند الجمع. في نصب عينه. شيخنا لا يعلم وجود. بالنسبة لقضية الصلاة، يعني قضية ترتيب الصلاة الظهر والعصر، مثلا العصر إذا كان صلى العصر قبل الظهر مثلا يعيد، فكما نقول بالنسبة لترتيب الفريضة في الأوقات، لماذا نقول بترتيب النافلة كذلك؟ لماذا إيش؟ لماذا لا نقول بترتيب النافلة في الوقت، يعني قبلية وبعدية، مثل ما نقول إنه لو صار العصر قبل الظهر نقول له أعد الصلاة، فهنا قبلية وبعدية بالنسبة للوقت، يعني بعد ما انتهى من الفرض لماذا لا يقال إنه صار القبلية؟ نسبة القبلية، القبلية بعدين نصل نسبة القبلية سنة مع سنة ولا سنة مع فرض؟ نسبة القبلية إلى ما
سنة مع فرد ولا سنة مع سنة؟ مع سنة. وين هنا عندك سنتين، إيه نعم. واحدة توصف بأنها قبلية والأخرى بعدية. فالآن أنت لما تسأل تقصد قبلية بالنسبة سنة مع سنة ولا سنة مع فرد؟ إيه سنة نعم. أقصد بالنسبة للسنة، سنة إلى سنة. ها؟ إيه نعم. سجل. هو الفرض الذي قرر القبل من البعد، فأنا أقصد بالنسبة للسنة البعدية، يعني سنة مع سنة. سنة مع سنة؟ إيه نعم. في سنة قبل سنة، مثلا الشفع قبل الوتر، هيك يعني؟ نعم. ما في عندك هيك شيء في موضوعنا؟ قصدت يعني بالنسبة لقضية السنة هنا، السنة القبلية والبعدية إنه لها وقت. المعروف إن الوقت القبلية قبل البعدية، جاء طارئ معين، فلماذا لا يعني نقضي القبلية إن صح التعبير ونؤدي البعدية؟ كما إنه لو إنه شخص مثلا صلى، يعني أراد أن يصلي الظهر والعصر، يصلي الظهر ثم العصر، فإذا ما صلى العصر قبل الظهر يعني يقال له بإعادة الصلاة. ما أدري، قد تقول أني أعدت يعني السابق. أكيد. إيه. حصل درس كويس شيخ. بدأت شيخنا القبلية، فما الفرق أن تؤدى قبل بعد يعني السنة البعدية أم قبلها، وهي على كلا الحالتين قضاء؟ ما انتبهت لكلامي. الإدخال بحاجة إلى دليل. هذه ما بقدر عليهم. المسألة لا يوجد فيها أكثر مما سمعتم. تفضل. شفاعة